ما بعرف شو بدي لكم. أنا عاجز عن الشكر حقيقة. ورجعنا لحالة الفرح، هيك كانت البلد قبل 5 6 سنين، ورح تبقى هيك بإذن الله. طبعا بدي أشكر كل ما حدا يتحرك. شو في؟ في عرس غير عن العرس بالحارة؟ لا، اللي شو في؟ في انتحاري بده يفجر عرس بالحارة. يا بلدي.